السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا كويسين وبخير وبأحسن صحة وبأحسن حال ان شاء الله. احنا مع بعض النهاردة في قناة اوريجينال للاكسسوارات، هنعمل سلسلة الموبايل اللي هي الاستراس اللي طالعة ترند ان شاء الله الفترة ديت. اتمنى ان الفيديو بتاعنا النهاردة يعجبكم، بس ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم مننا كل جديد، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك للفيديو. في البداية هنسمي الله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الخامات بتاعتنا النهارده بسيطه جدا. احنا هنحتاج خرطوم او قطعه من اللي هو يعني الفرع الاستراس دوت. ده بيبقى بالمتر، المتر بتاعه عامل 40 جنيه، يعني انا شارياه ب 40 جنيه. في منه بيبقى تخين شويه وفي الرفيع ده كده. انا الصراحه انا حبيت اجيب الرفيع لسبب، انا لسه اول مره اجرب، عايزه لسه افرج العملاء عليه. لو عجبهم يعني دي زي عينه هفرجهم عليها، لو عجبهم هعمل لهم، عجبهم السعر بتاعي، عجبتهم هعمل لهم، ما عجبهمش انا الصراحه عجبني الرفيع ده، فقلت عشان لو ما عجبهمش هاخدها ليا، يعني ما بقاش خسرت. وانا الصراحه مش عجباني اللي هي الشكل التخين بتاعها. كمان هنحتاج قطعه زي دي برضك بجيبها شارياها من حاره المزين. وهنحتاج حلقه زي دي كده. الحلقه دي كده بتتفتح كده اهو، بتروح اهي. وهنحتاج قطعه معدن زي دي. كل قطعه من دول تقريبا عامله جنيه او 2 جنيه حاجه كده. الحلقه بتاعتي دي بيبقى فيه منها كده وفي منها بيبقى مدور بالمنظر ده كده، تمام؟ يعني في بيبقى كده وفي بيبقى بالمنظر ده كده. خلاص، فانا هشتغل النهارده باللي هي القطعه المدوره دي كده اللي انتوا شايفينها اهي. هنعمل ايه الاول؟ هجيب بقى الفرع بتاعي بتاع الاستراس بتاعي كده، وهحط ده كده الطرف ده على الطرف ده، وهسيب قطعه من فوق كده. انا عامله زي ما قلت لكم طولها نص متر. يعني هي طالعه في السوق في منها نص متر وفي منها متر. في ممكن انت لو عايزه تطلعيها مثلا طول اقل شويه، يعني تعملي المتر على 3 سلاسل، تمام ممكن. بس هتبقى اقصر طبعا شويه عن كده، يعني ممكن تصفصف معاكي يبقى طول السلسله في الاخر مثلا كده. فانا ما حبيتش الصراحه ان هي مثلا تبقى طولها قصيره، لا انا قلت هو الطول ده تمام حلو، والنص متر هيطلع لي يعني جزء حلو كده، يعني طولها تبقى مظبوطه وحلو. هنجيب الاول الطرف ده كده على الطرف ده كده اهو، وبعد كده هنعمل ايه؟ هنجيب الطرف ده كده على الطرف ده كده، وبعد كده هسيب حته فوق كده. الحته اللي انا هسيبها فوق دي يكون طولها قد ايه؟ طولها 7 سنتي اهي، طولها كده 7 سنتي. خلاص، انا هعمل ايه بقى؟ هروح جايبه الطرف اللي انا قلت عليه اللي هي الحته دي كده، وهروح جايباها كده خلاص، وهخليهم مع بعض هما التلاتة مع بعض كده زي ما انتوا شايفين بقوا جنب بعض كده. هجيب بقى الماسوره بتاعتي اللي انا قلت عليها الجزء اللي هو المدور. كمان انا عايزه اوريكم حاجه، بس بعد ما اخلص الحلقه دي لو حدش عارف يشتغل بيها هوريكم ممكن تخلوها ازاي مدوره زي التانية وتشتغلوا بيها، عشان لو ما لقيتوش مثلا النوع دوت وعايزين تشتغلوا بيها، ممكن ما تعرفوش تشتغلوا بيها وهي بالمنظر بتاعها ده، فهوريكم دلوقتي. هجيب الفرع بتاعي وهدخله فيها كده اهو، هدخله كده فيها اهو، وحاول ان انا ده يبقى مع ده كده وانا ماسكاها. مش عايزه الطرف الزياده، يعني انا مش عايزه دي كده تطلع كده، انا مش عايزاها تطلع من هنا كده، ومش عايزه التاني برضك يطلع من فوق هنا كده. خلاص، لا انا عايزاهم يبقوا كلهم جوه الحديده بتاعتي ما يبانوش. هنعمل ايه بقى؟ هوريكم. هحكم ايدي عليها كده، يعني انا همسك اللي فوق دي هبقى طولها مظبوط كده باينه معايا اهي مظبوطه، وهنزل دي كده اهي، وهحكمها بايدي هنا، هحكمها بايدي بحيث ما تتحركش ومش عايزاها تنزل. هعمل ايه؟ بصوا من ورا هنا مقفوله اهي، انا عايزه دي برضك المفتوحه دي كده تبقى مقفوله زيها. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب بقى السلسله القطعه بتاعتنا اللي احنا عاملينها كده اهي، هنضغط عليها كده ونقفل حلو قوي. انا مش عايزاها تتحرك، انا مش عايزه شغلي يتحرك. وبعد كده هجيب القطعه الناحيه التانية كده عليها واضغط كده ونقفل حلو، نضغط عليها جامد كده. انا عايزه الشغل بتاعي انا بعمله بالزراديه اللي هي دي، عشان انا عايزاه
ما يعني اضغط جامد، فانا الزراديات التانية حاساها تبقى ضعيفة شوية، فبضغط بالزرادية الجامدة بتاعتي اهو. مش عايزه بصوا قفلتها ازاي، الشغل بتاعك مش عايزاه يخرج، يعني انت تشد الشغل كده اهو، لان في ناس بتمسك الموبايل كده بيها، فلو هي مش معموله حلو هتلاقيها خرجت من الموبايل، هتلاقي الموبايل يعني هتلاقيها فكت، والموبايل طبعا هتقع من الموبايل او الموبايل يقع منها اهو. نقفلها حلو كده زي ما انتوا شايفين، حكمناها كده وفعلا اهي معاكي مظبوطه اهو كده. بصوا لو شدتوها كده اهي تمام، ما بتخرجش معاكي. لازم تتاكدي ان انتي قافلاها حلو. بصي يعني اهي بقت من الناحيه دي مقفوله زي ما هي الناحيه دي مقفوله، تضغطوا عليها حلو كده بحيث ما تخرجش. انا مش عايزاها تخرج خالص، يعني اللي هي اللي ماسك الموبايل يشدها كده ما تخرجش خالص. تمام اهي زي ما انتوا شايفينها محكومه معاكي. هنعمل ايه بقى اهو، بصوا مش بتخرج معانا خالص. هنعمل ايه بقى، الجراب بتاعنا اهو كده. الاول هجيب الجزء بتاعنا ده كده اهو، وهندخله من هنا كده ونطلع دي كده. تمام زي ما انتوا شايفين كده اهي. هعمل ايه، هجيب بقى الحلقة بتاعتي دي اللي انا قلت عليها، وهروح مدخلة السلسلة بتاعتي دي هنا كده اهو. هنفتح دي كده وندخل السلسلة بتاعتنا منه كده اهو. خلاص دخلناها اهو. وبعد كده هجيب هنا كده وهدخل دي فيها كده كده اهو. عملناها كده، ضغطنا عليها ودخلناها فيها كده اهو، بقت بالمنظر بتاعنا ده كده. وهنجيب اهو الموبايل بتاعنا هيتحط كده. بصوا اهي تحفة بجد، شكلها روعة اهي، ومقفولة زي ما احنا شايفين، وبجد شكلها تحفة. هي تكلفتها معاكي ما عملتش 25، هنقول 25 جنيه 26 جنيه. تمام. شوفي بقى انت هتعمليها تبيعيها بكام. في بقى حاجة قلتلكوا عليها دي، لو انتوا مش هتعرفوا تشتغلوا بيها كده هنعمل ايه، هتفتحيها كده، هتفتحيها كده اهو، ومن هنا كده برضك هتفتحيها كده اهو، وتدخلي الخرطوم بتاعك، تدخلي الخرطوم بتاعك وتروحي قافلاها بقى، وتحكمي القفله بتاعتها من هنا ومن هنا زي ما عملنا كده في السلسله بتاعتنا. اتمنى ان الفيديو بتاعنا النهارده يكون عجبكم، والسلسله بتاعتنا تكون شكلها عجبكم. دلوقتي اقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.